السلام عليكم، هذه رسالة إلى السلطات ونتمنى منكم إن شاء الله ديروها في عين الاعتبار. وهذه المشكلة هذه اللي رانا نعانيو منها هي مشكلة تاع البراوات. البراوات كي يجوا، كي يبعثوا لك براوات، كاش مؤسسة بعث لك براوات زعما les impôts ولا CASNOS ولا حاجة ولا ما باليش انايا ولا الضرائب ولا، كي يبعثوا لك برية ما توصلش للمواطن، ما توصلوش. مثلا البرية هذه كي يبعثوها ويديروا فيها délai كاع، زعما مثلا يقول لك ما تفوتش 15 يوم ولا ما تفوتش شهر ولا حاجة. هذه البرية هذه راهي توصل retard للمواطن، يعني راهي توصل تلقاها فات ال délai، فات الشهر، فاتت 15 يوم، يعني فات ال délai اللي بعثوه لك. انت كي تحقق البرية هذيك تروح للمؤسسه هذيك اللي بعثوا لك البرية ولا الادارة هذيك اللي بعثوا لك البرية، كي تروح عليهم تقول لهم يا جاتني برية وكذا من كي يشوفوا يقول لك اه مسيو خويا، البرية هذه عندنا شهر من اللي بعثناها لك وتما راك فت ال délai وراك دخلت في ال pénalité وراك دخلت في كذا ولا منا، يعني ولا فاتك هذه ولا فاتك هذه. انت تقولها بلي ودي البرية لحقتني البارح، تقول لك انا واش ندير لك، انا واش ندير لك خويا، حنا بعثنا لك البرية ما طولت ما لحقاتكش كذا من هنايا، تروح كيفاش انت واش دير لي؟ انا نقول لك البرية لحقتني البارح وين جيتك اليوم. يعني المشكل البرية ماهيش توصل، parce que هما كي يبعثوا البرية واش يديروا؟ البرية هذه كي يكتبوها هما ويبعثوها، ما تجي تخرج من المؤسسة هذيك بالك سمانه ولا شحال، ومن بعد ما تجي توصل، ومن بعد ما كذا من هنايا، ومن بعد تروح ترمى في البوسطه، ومن بعد كي ترمى في البوسطه المواطن هذاك ما على بالوش، يعني ما تجي تلحقوا ثاني من البوسطه لتما يعني يضرب شحال. وهذا بسبب هذا المشكل هذا. وشنو؟ نهار اللي نحينا ال facture، منين نحينا ال facture ولا عندنا هذا المشكل هذايا. يعني قادر هذا الانسان البرية جاتو وهذا الانسان هذا ماهوش هنا، راهو في العمرة ولا راح vacances ولا راح mission خدام ولا خدام في كاش ولاية ولا بدل رحل ولا كذا ولا من هنايا، ولا كان عايش في دارهم وصار له مشكل، يعني الدنيا هذه راهي كان ساكن في دارهم صار له مشكل خرج من الدار هذيك ولا غاب ولا ما على باليش انايا، يعني ما تلحقوش البرية هذيك، ومن بعد كي يروح يلقى روحه في ال pénalité وما يقدرش يريقلي المشكل. ومن بعد واش يولي هنا المواطن؟ يعني المواطن واش يولي يخمم؟ يولي يخمم كاش معرفة ويخمم كاش كذا، يعني يدخل في واحد الجهة كاع واحدة اخرى، يعني من بعد تولي يعني اكون فاهم واش حابين نقصد لك. يعني المشكل البرية ما توصل، وحنا ما عندناش، يعني ما نمشوا كيما دول العالم. مثلا دوك تشوف الدول المتقدمة هذه، انسان كي يبعثوا له برية يحوسوا يفهموا، بالك هذا الانسان مات، كان حتى اللي ماتوا ما على بالوش، يحوسوا يفهموا، يضربوا في ال système يلقاو بلي هذا السيد هذايا راهو غايب، خرج من التراب الوطني، راح ولا ما على باليش انايا، يعني ما يطبقوش عليه ال pénalité هو راهو غايب، ما يطبقوش عليه ال pénalité هو راهو مسافر، ما يطبقوش عليه ال pénalité هو راهو في العمرة، ما يطبقوش عليه ال pénalité هو مسكين راح خدام، كان حتى اللي يخدم في الصحراء راهو خدام في الصحراء يروح شهر ويولي شهر، يعني يبعثوا له الورقة هذيك فيها 15 يوم وهو راهو في الصحراء، ومن بعد كي يجي كي يروح لهم يقولوا له اسمح لي خويا احنا بعثناها لك وانت ما جيتش. يعني ماذا بينا يعني تراعيو هذا الامر هذا وهذه الظروف هذا، يعني parce que الناس ولات يعني تتقلق من هذا المشكل هذا، يعني المواطن ولا يتقلق من هذا المشكل هذا، البرية ما توصلوش. يعني لو كان نعاودوا نرجعوا ال facture احسن، زمان كان ال facture يجيك للدار، درك انت وقتاش تحاسب هذا المواطن هذا؟ كيفاش البرية يجيب لك بلي هو شدها البارح وراه سنية البارح كي شدها وهي عندها شهر من اللي تبعتت، يعني وراه الخلل هنايا، راه الخلل parce que الورقة ما وصلاتوش. انت وقتاش تحاسب هذا المواطن؟ كي تبعث له البرية هذه وهو سنية بلي شدها اليوم وما جاش على شهر، هنا تقدر تحاسبه. بصح السيد لحقاته اليوم، السيد كان غايب، السيد كان في العمرة، السيد كان كذا، السيد ما حرموها في البوسطه، يعني البرية ما جات تلحق شهر في البوسطه، تقعد شهر ما تعاود تولي، هو ما parce que ما كاش يلحقها لدار السيد، ما راه لا يروح البوسطه، يعني لازم انا كل سمانه نروح البوسطه نحوس نفهم جاتني برية. Normalement البرية نعرفوا حنا زمان تلحق للدار، كي نشفاو حنا ال facture هذايا، يعني كانت البرية توصل للدار. يعني نتمنى يعني تراعيو الامر هذايا، والمشكل هذا اللي نعانوا منه تاع البراوات ماهوش يوصلوا وما يوصلوش في وقتهم، وراهو يطبق علينا ال pénalité ويطبق علينا القانون الثاني، يعني وماذا بينا ترجعوا لنا ال facture. يعني ال facture يلعب دور كما نشوفوا في كل دول العالم، ال facture ما نحاوهش غير حنا اللي نحيناه، يعني ماذا بينا يكون facture وتراعيو هذا المشكل هذايا، وماذا بينا المواطن هذايا يتحاسب على البرية هذيا نهار اللي سنية كيشدها، اذا ما سنياش وما شدهاش ما تقدرش تحاسبه parce que ما على بالوش، يعني راهو يروح الادارة يطبق عليه المشكل ويتخلق الفوضى وبلبله وكذا و et cetera. ما نطلبوا منكم يعني تراعيو الامر هذا تاع البراوات، البراوات ماهوش يوصلوا للمواطن في الوقت، يعني راهم يوصلوا retard، راهو يطيح في ال pénalité او تزيد يروح يصرى له مشكل. والسلام عليكم.